ولقاء هام جدا مشاهدينا الكرام، تنتظر الجماهير والمشاهدين والوصل العين دائما لقاءاتهما تاخذ طابع النديه والاثاره. يا ترى من سيدق هذا العام الجديد في اول انتصار له؟ طبعا اليوم تبدا المباريات مع عامنا الجديد، وكل فريق يطمح بان يحصل على نقطتين جديدتين وان يدخل بفوز جديد. وهذا اللاعب صلاح لاعب تطلع كره برا الملعب رمية تماس. الدقائق الاولى من الشوط الاول، عصام عبد الله الموسم الاول مع فريق الاول لكرة القدم بنادي العين، الى عبيد حارب، صالح جمعة، اسماء سمعناها في المنتخب الاولمبي لكرة القدم. كرة مع صالح جمعة يلعبها توصل من الراشدي الى حميد يوسف. حميد يوسف جو الحقيقة ايضا ممتع، وجو طبعا هذا الجو يساعد ما بشكل للاعبين بان يتحركوا بشكل افضل وان يبذلون بصوره افضل حتى بدون اي تعب. حسن محمد، كره مع سالم ربيع، كره مع سالم ربيع الوصل الى احمد محبوب. فاروق عبد الرحمن الذي يلعب بوسط الملعب هذا الموسم، كره معاه الى صلاح الى زهير بخيت. زهير بخيت يلعبها زهير الى محبوب الوصل، محبوب الى صالح سالم، صلاح سالم الى عصام عبد الله. الكره الان مع عصام، حاول يمر عصام مع فاروق عبد الرحمن، يحصلها صلاح سالم، يرجع بالخلف الى حميد يوسف. كره طويله الى جاسم توفيق يتركها الى صالح جمعه. وكلاهما الحقيقه عضواء المنتخب الاولمبي لكره القدم. فريق العين كان اكثر فريق يلعب لاعبين في المنتخب الاولمبي لكره القدم. كره ملعوبه الان. اما فريق الوصل فيعد هو اكثر الفرق التي تشارك افرادها في المنتخب الوطني الاول لكره القدم. كره الان مع فاروق عبد الرحمن الى اسماعيل راشد. اسماعيل الى حارس المرمى عادل انس. تعادل بدون اهداف بين الوصل مع العين الاسبوع الثالث عشر من الدوري العام لانديه الدرجه الاولى لكره القدم. عادل انس، مباراه تو الناس، وبالتالي ايضا نتوقع ان نشاهد كره حلوه، وهو المطلوب الحقيقه من فريقين كبيرين ان نستمتع بلقائهم اليوم. المفروض نشوف كره حلوه بين الجانبين. الكره الان ملعوبه. خالد سالم تطلع بنت ميدوس برا الملعب. هذا اللاعب حميد يوسف دفاع فريق احتياطي الفريق، ديمتري المدرب، راشد علي مدير الفريق واحتياط الفريق في هذه المباراه، وهم خلفان عبد الله حسن، عبد الله عمر، سلطان مندر علي ووليد محمد. رمي التماس عصام عبد الله اول مره يلعب امام الوصل، يلعب عصام عبد الله رقم 5 فريق العين الى حسن محمد. حسن يلعبها زهير توصل الى يا سلام يا ناصر خميس، اول لمسه له مشت معه تطلع من عبيد حارس. جاسم توفيق، اسماء الحقيقه ترددت علينا باستمرار ودائما من الفريقين، وبالتالي يعني هذا يؤكد على ان مجموعه الفريقين متجانسه. العين في مجموعه متجانسه من الشباب، والوصل كذلك مجموعه متجانسه، وبالتالي نتعشم ان شاء الله بان نرى كره حلوه مع عام جديد على الاقل يقدمون لنا هديه نستمتع فيها مع هذا العام، وهو اليوم الثاني من العام 1992. اسماعيل راشد، حسن محمد، بدايه طيبه من الفريقين وبالذات من الوصل الذي ينقل كرات حلوه حتى هذه اللحظه، وهي تقريبا اول 3 دقائق زمن الشوط الاول للتعادل بدون اهداف. هذا صالح جمعه باك الايمن، ظهير ايمن فريق نادي العين. رمي التماس للعين. مدرب الفريق محي الدين خلف، ومدير الفريق محمد عبيد حماد، واحتياط الفريق هم راشد محمد، سالم سعيد، مطر الصهباني، جمعه حسن، ومحمد علوان. اسماء ايضا رنانه بالنسبه لفريق العين في الاحتياط، هذا تاكيد على ان الفريق عنده بدلاء وعنده لعيبه جيدين. كره ملعوبه. رمي التماس علي سليمان مساعد الحكم يقول بنا رمي التماس لصالح العين. مقصوره رئيسيه.
الشيخ عبد الله بن زايد والشيخ محمد عبيد المكتوب والشيخ حمدان مبارك آل نهيان وعدد من المسؤولين يتابعون هذا اللقاء من استاد نادي الوصل. صالح جمعة، جاسم توفيق، جاسم توفيق توصل صلاح سالم، تطلع من صلاح رمية تماس. هذا لاعب جديد من صلاح سالم في فريق الوصل، أول موسم وأول مرة أمام العين. كرة معاه إلى أحمد سليم، إلى سالم جوهر، الصفقة العناوية الناجحة من العام الماضي إلى عصام عبد الله. عبيد حارب، كرة معاه عبيد حارب، يلعبها تطلع الكرة برا عن الملعب. 5 دقائق الشوط الأول، تعادل بدون أهداف. الوصل رصيده 15 نقطة، ونشاهد الوصل اليوم حقيقة رابطة المشجعين أشبال المدارس طبعا يوازرون الفريق وبلون جميل، لون الأصفر، والأصفر يطمح لنقطتين وكذلك البنفسجي يطمح لنقطتين. الوصل 15 نقطة والعين 15 نقطة. مباراة مهمة جدا، والفريقين طبعا كما ذكرت من فراغ الصدارة، ولا تنظر إلى أي نتيجة سوى النقطتين. أي فريق يحصل على نقطتين هذه المباراة ستعطيه دافع كبير بأنه يظل مطارد لبنياس المتصدر عن جدارة الحقيقة برصيد 17 نقطة. ترى مع عصام، ماشي عصام يلعب عصام سريعة وايد تطلع من برا الملعب. كما ذكرت مشاهدينا الكرام بنياس متصدر برصيد 17 نقطة، وهذه الحقيقة رابطة مشجعي نادي العين. والعين والوصل لقاءاتهم دائما لها إثارة ولها ندية، ولقاءاتهم الحقيقة تذكرني بأنه من الفرق التي أحرزت على بطولات الدوري العام وناديين كبيرين، وعندما كانوا يلتقيان الحقيقة وما زال حتى هذه اللحظات لهم شعبية ولهم أيضا تاريخ حافل بالإنجازات على مستوى كرة القدم. والفريقين دائما الحقيقة كانوا من أفضل فرق الإمارات وحتى هذه اللعبة. الكرة الآن ملعوبة إلى زهير بخيت، تقع عليه مسؤولية كبيرة في هذه المباراة، خصوصا نظرا لغياب اللاعب فهد شميس. إلى فاروق، يا سلام يا فاروق، يا سلام على اللعبة الحلوة. توصل خلفان هلال، كرة مع عوض غريب. تابعت هذا اللاعب عوض غريب منذ أيام وهو كان صغير، كان عمره 15 سنة، وكنت أتابعه في العين ومنذ صغير وهو كان صغير. كان توقعت أن يكون لاعب بارز الحقيقة. اللاعب عوض غريب يحمل رقم 17 لفريق نادي العين، وتأهل وأصبح لاعبا من ضمن المنتخب الأولمبي، وهو من أفضل لاعبي فريق العين في السنوات الأخيرة. كرة مع فاروق تمشي، حصل محبوب الكعبي، كرة مع الكعبي، خلفان هلال تطلع من برا الملعب رمية تماس. والكعبي ربما قد يتذكر معي ان اشهر مدافع في تاريخ الكرة التونسية اللاعب علي الكعبي الذي شارك مع منتخب تونس في كأس العالم بالأرجنتين. وهذه ناصر خميس يلعبها تطلع الكرة برا الملعب ضربة ركنية. هذا عبيد حارب لاعب العين، ضربة ركنية مقصود رئيسية اسمه الشيخ عبد الله بن زايد، واسمه الشيخ محمد عبيد المكتوب، واسمه الشيخ حمدان مبارك آل نهيان. تابعون هذه المباراة الهامة باستاد نادي الوصل. 7 دقائق زمن الشوط الأول، تعادل بدون أهداف. كورنر لصالح الوصل، سالم ربيع لعبها كورنر وتمر تسقط من حارس المرمى، توصل مرة ثانية دربكة أمام مرمى العين، لعبها سالم ربيع بعدها عوض غريب، توصل مرة ثانية إلى سالم ربيع. كرة مع سالم ربيع، عنده إمكانيات، خوش إمكانيات عند الحقيقة اللاعب سالم ربيع. تلعب على طول فاروق، يا سلام يا فاروق، ماشي حصل ناصر خميس. وفي يعني لعيبة العين او بالتحديد فريق العين يحاول ان يغلق وما يخلي اي لاعب من فريق الوصل يصل الى خارج المنطقة. هذا طبعا قد يكون شعور بان خطورة الوصل في المنطقة او خارج المنطقة تشكل خطورة، وبالتالي يحاول مدافعي الفريق العين بالتحديد لاعبين الوصل ما يخلون فريق الوصل يتقدم على بعد 18، وبالتالي اي لعبه يحاول ان يخطفها باي شكل من الاشكال. الان خطا لصالح الوصل، حسن محمد ومحمود. حسن محمود 7 دقائق 8 دقائق زمن الشوط الاول، تعادل بدون اهداف. حسن محمد لعبها الى محبوب، شوط محبوب توصل الى احمد يوسف. كره مع الوصل، حميد
كرة عالية من حميد وفي جو رياضي ممتع. وهذا احمد عبد الله، اول لمسه لم يستلمها احمد عبد الله، لكن حميد يوسف تطلع من برا الملعب. تماس لقاء مهم، 15 نقطة رصيد العين و15 نقطة رصيد الوصل، وبالتالي كل فريق يحاول ان يحصل على نقطتين المباراة اليوم حتى يكون قريب من بنياس. كرة ملعوبة الآن تطلع كرة برا الملعب حتى يكون قريب من بنياس بالفعل، لأن الفائز من لقاء اليوم يكون رصيده 17 نقطة، وبالتالي طبعا سيكون قريب من بنياس اللي رصيده 17 نقطة. محي الدين خلف مدرب جزائري معروف حقيقة، شارك مع المنتخب الجزائري في كأس العالم أكثر من مرة، ومن أبرز نتائجه عندما قاد المنتخب الجزائري في كأس العالم في إسبانيا. عادل أنس حارس مرمى الوصل. الوصل طبعا لعب 11 مباراة، له مباراة، والعين لعب 11 مباراة أيضا له مباراة مؤجلة. كرة ملعوبة الآن محبوب الى ناصر خميس، يا سلام يا ناصر، الى حسن محمد تنقطع من حصول عصام عبد الله الى صلاح، الى مصبح الراشدي الى سالم جوهر، سالم لعيب شويش الى احمد عبد الله. كرة مع احمد عبد الله من جهة اليمين، يلعبها احمد عبد الله توصل الى احمد محبوب، الوصل الى سالم ربيع الى حسن محمد، حسن يلعبها قصيرة بذكاء إلى زهير بخيت، زهير إلى خلفان هلال إلى زهير بخيت. كرة مع زهير، عاد مع فريقه وعادة الانتصارات الوصلاوية. هذا زهير وهذا محبوب ياخذها، وفي صفارة من الحكم وفي خطأ. كما ذكرت هذه اللعبة قبل قليل، تحدثت عن هذه اللعبة، وبالفعل أن مرتكب دفاع العين اللاعب خالد سالم ارتكب خطأ من خارج المنطقة. هذا اللي كنت اتكلم عليه قبل شوي، ومن دقيقة 10 خالد سالم يحصل على الإنذار الأول، لأن يحاول دفاع العين أو لاعبي وسط العين أن يمنعون تقدم فريق الوصل إلى المنطقة، وبالتالي يحاول أن يقف من مهاجمي الوصل بأي شكل من الأشكال. وبالتالي طبعا حدثت مرتين أو 3 مرات بالتحديد وفي نفس المكان خط احتسبت أخطاء لصالح الوصل، والخطأ الثالث كان على اللاعب خالد سالم كلاي عندما تعرض لزهير بخيت أثناء تقدمه، وبالتالي يحصل على الإنذار الأول في المباراة في الدقيقة 11 زمن الشوط الأول. خطأ حسن محمد واحمد محمود نفس اللعبه، حسن يلعبها هاي المره، طالع حارس المرمى بالخطا، طبعا طريقه خاطئه جدا، يطلع حارس المرمى، شوف كيف يطلع بهذا الشكل، وبالتالي كان بامكان ان الوصل يسجل هدف في مرمى محمود. كره ملعوبه الان، بدات تاخذ المباراه شوي طابع السرعه. عادل أنس، حميد يوسف، كرة معه. دائما لقاءات الفريقين تنتهي بالاهداف، فهل يا ترى تنتهي مباراة اليوم بالتعادل بدون اهداف، ام يعني دائما لقاءات الفريقين يعني تنتهي باهداف، انه يكون فريق يسجل هدف في مرمى الاخر، او تكون اهداف كبيرة في اللقاء نفسه يعني. اسماعيل راشد، كرة معه، كرة طويلة، يعني ما اتذكر انا الحقيقة تعادل الفريقين بدون اهداف، يعني نادرا، يمكن يعني ما اتذكر الواقع منذ تاريخ لقاءات الفريقين. كرة مع سالم جوهر، كرة مع لاعب خطر الحقيقة، وعند شوت في منتهى الخطورة، وهذا احمد سليم الى عصام عبد الله. كرة مع عصام، حاول يمر، تطلع برا الملعب، رمية تماس لصالح العين. هذا عصام عبد الله، وجه جديد في فريق العين واحتياطي فريق الوصل. طبعا مباراة أهم الأجهزة الفنية والمدربين، ودورينا دوري النقاط كما يطلق عليه. كرة ملعوبة الآن وخطأ لصالح. هذا أحمد سليم كان يلعب في نادي الربس قبل عدة سنوات، ثم انتقل إلى العين منذ موسمين تقريبا. لاعب جيد حقيقي وسط الملعب،
وهو بالمناسبة يعتبر هو وماجد العويس هداف الفريق، رصيد كل منهم 3 أهداف. ميد يوسف، كرة طويلة، خالد سالم يراقب زيركي أول الجول، الكرة مع فاروق، لعبها فاروق، خالد سالم إلى جاسم توفيق، جاسم توفيق إلى عصام عبد الله يستلمها، تطلع منها كرة سريعة عليه، او اللاعب نفسه ما حاول. طبعا هذه الكرات قد احيانا في الدوري العالمي او في الدوري الاوروبي نشاهد كرات اقوى من اللاعب يستلمها. ليش؟ ترجع الى انتباه اللاعب والى نباهه اللاعب والى ذكاء اللاعب، وبالتالي طبعا يطلب من الحكم من اللاعب بيت حارس الان يرجع صاري طبعا كان صحيح حسب قانون الاتحاد الدولي لكرة القدم، حفاظا على جمالية الملعب، حفاظا على جمال على شكل اللاعب نفسه. كرة ملعوبة الآن، يوصل سالم جوهر مصدر خطورة العين، وهو لاعب حقيقة انتقل من عثمان إلى فريق العين. وكما يغيب عن العين في هذه المباراة سيف سلطان، لم أحصل على اسم قائمة الاحتياطيين، وكذلك اللاعب حمدون الذي يغيب بسبب الإصابة، وماجد العويس أيضا يغيب بسبب الإصابة، والثلاثة لهم كلهم ما في شك بالنسبة لفريق العين. كذلك يغيب عن الوسط أبرزهم كما ذكرت في بداية هذه المباراة وهو اللاعب فهد خميس، وكذلك أيضا اللاعب فهد عبد الرحمن الذي يغيب أيضا بسبب الإصابة عن الوسط هذا الموسم، والذي نتمنى له الشفاء، ويبدو أن الإصابة تطارد فهد وشقيقه فاروق الذي عاد ولله الحمد بأكثر نشاطا وتألقا خلال هذا الموسم، وهو فاروق عبد الرحمن. الكرة الآن ملعوبة وفي خطأ لصالح هذا مصبح الراشدي، ويذكرني باللاعب أحمد الراشدي، اللاعب الخلوق، اللاعب الذي الحقيقة كان أحد أبرز لاعبي فريق العين في السبعينات، ولعب مع منتخبنا الوطني في دورات كأس فلسطين في 75 في تونس. اللاعب أحمد الراشدي طبعا يغيب أو غاب بالأحرى، ابتعد عن كرة القدم. الكرة الآن مع سالم الريان، أحمد عبد الله إلى عصام عبد الله، وفي راية مرفوعة 16 دقيقة زمن الشوط الأول من المباراة، والتعادل بدون أهداف بين الوصل 15 نقطة والعين 15 نقطة. 16 دقيقة زمن الشوط الأول. الأحداث حتى هذه اللحظات كرات منتقلة في وسط الملعب بدون أي هجمات خطرة على الجانب، برغم أن في محاولات، لكن المهاجمين حتى الآن يعني في رقابة شديدة عليهم. كرة مع فاروق، ماشي فاروق، يا عيني على فاروق عندما يتحرك اللاعب فاروق عبد الرحمن إلى ناصر خميس. ناصر خميس حصل حسن محمد إلى ناصر سالم الربيع، خطرة توصل تهر، وتمر الكرة تمر تلعب توصل إلى عصام عبد الله. خطرة كانت للوصل، برغم ان مساعد الحكم كان رافع الرايه، ولكن علي بن سيف الحكم الدولي احتسب الكره يمشي على اساس ان الكره كانت لصالح فريق العين. ضربه مرمى سالم جوهر مواليد 1970 لاعب عثمان، انتقل مؤخرا الى نادي العين، ومن احد الصفقات الرياضيه الكرويه الناجحه التي نجح العين ان يكتسب هذا اللاعب الشاب الذي ما زال الحقيقه ما زال تو داخل 22 سنه، ما شاء الله لاعب يعني عنده امكانيات جيده اللاعب سالم جوهر. كرة ملعوبة، ناصر حصل عبيد حارب، رجع إلى حارس المرمى محمود موسى إلى جاسم توفيق. كرة مع جاسم توفيق. الشيء المميز في فريق العين أن كل أعمار لاعبي فريق العين متقارب باستثناء أحمد عبد الله.
باستثناء احمد عبد الله، ولا البقيه كلهم تقريبا متقاربين. يمكن ربما قد يكون احمد عبد الله واحمد سليم نسبيا، لكن البقيه كلهم في سن متقارب، وهذا ادى الى الجهاز الفني يتم اختيار حوالي مجموعه من 6 ان لم يكن 7 في المنتخب الاولمبي لكره القدم الذي خرج في التصفيات الاولمبيه قبل عده شهور. هذا كره مع صلاح سالم، ناصر خميس، وخطا لصالح ناصر خميس، وناصر خميس طبعا سيتم تكريمه مشاهدينا الكرام سيداتي ونسائي سادتي في الحفل الذي سوف تقيمه اداره نادي الوصل مساء السبت القادم ان شاء الله، كونه احسن لاعب كره قدم في الموسم الماضي سيتم تكريمه. حصل سالم جوهر، كره مع سالم جوهر، ماشي والجوهر يوصل الى فاروق عبد الرحمن، حصل جاسم توفيق، الكره في وسط الملعب اكثر ويلعبون الشباب في حاصرين اللعب في وسط الملعب تقريبا، ما في فتح اللعب على الاطراف، وبالتالي كل تقريبا دقيقه 18 زمن الشوط الاول من هذه المباراه. الوصل 15 نقطه، عليه 11 هدف، سجل 22 هدف، العين سجل 19 هدف وعليه 9 اهداف، في تقارب، يعني دفاع العين اقوى من دفاع الوصل، بينما خط هجوم الوصل اقوى من خط هجوم العين. الكره الان مع جاسم توفيق، الكره مع جاسم توفيق الى خلفان الهلال، سالم الربيع، الكره مع سالم الربيع، ماشي سالم الى حسن محمد، حسن توصل حارس المرمى محمود موسى، محمود الى عصام عبد الله، عصام عبد الله، كره مع عصام الى عوض غريب، حسن محمد، حسن الى محبوب، يشوت محبوب، يشوت في حارس المرمى، محمود موسى حارس العين الموسم الرابع مع الفريق، من الحراس الحقيقي اللي اثبتوا مع فريق العين، يمكن اشهر حارس مر في تاريخ نادي العين وهو جاسم الظاهري الذي اعتزل قبل عده اشهر، جاسم الظاهري. الكره الان مع صالح جمعه، طبعا هذا الحارس نستطيع ان نذكر اسمه لان حارس كان يعني يمتاز بكل ما تحمل بالكلمه من معاني الوفاء والاخلاص بالنسبه للاعبي كره القدم هذه الايام. طبعا جاسم الظاهري طبعا من الحراس اللي نعتز فيه. الكره الان مع ناصر خميس، ناصر الى اسماعيل راشد، اسماعيل كره طويله تمر، هذه اللعبات العاليه دائما كان ياخذها فهد سميس. الكره الان ملعوبه توصل الى لا تسلل واضح طبعا بدون ما في شيء، بدون اي كلام، بدون اي نقاش، تسلل على اللاعب الراشدي صبح الراشدي، اسماعيل راشد، حميد يوسف، حميد الى صلاح سالم، كره مع صلاح الى حميد يوسف، اللعب في وسط الملعب اكثر شيء، ما في هجمات خطوره على الجانبين، هذا فاروق، هذا محبوب الى حسن محمد يلعبها على طول الى خلفان الهلال، اجمل الوصل منظمه، كره ملعوبه زهير توصل الى محبوب الى ناصر الى زهير، تنقطع وفي دفعه وفي خطا واضح، خالد سالم شديد شوي. طبعا المدافع دائما يمتاز ان يكون يمتاز بقوه واداء لازم يكون قوي. المدافعين هذه يعني صفات اللاعب المدافع، لما يكون مدافع المدرب ما يختار اللاعب الدفاع الا يكون لاعب شديد في الملعب. طبعا دائما المدافع يحاول يعرقل المهاجم حتى ما يشكل خطوره بالتحديد عليه، ولكن خالد سالم يرتكب خطا غير قانوني طبعا، ويحتسب خطا لصالح الوصل خارج المنطقه في مكان خطر جدا لو استغلها حسن محمد. ونحن الان في دقيقه 21 والتعادل بدون اهداف بين الوصل والعين. حسن محمد يلعبها حسن وتمر وتصل الى مصبح الراشدي، هيئها يحصلها الى خلفان هلال، كره معاه توصل في راي مرفوع، هذا زهير رايح وتسلل كان على اللاعب، شوفوا مع بعض فعلا زهير كان تسلل على زهير بخيل ابدع الوصل في المباراه الاخيره
الثلاث الاخيره بالتحديد. اخر لقاء كان الوصل مع الامارات انتهى بالتعادل بدون اهداف، بينما اخر للمباراه للعين كانت مع الشباب انتهت بالتعادل 1-1. واليوم الفريقين الوصل مع العين متعادلين حتى هذه اللحظات بالتعادل بدون اهداف. في الدقيقه تقريبا 24 الاول. هجمه للعين وعصام عبد الله يلعبها توصل الى بعدها اسماعيل راشد تطلع الكره برا الملعب رميه تماس. صوره الشيخ محمد عبيد والشيخ حمدان مبارك تابعا هذه المباراه باهتمام. كره ملعوبه الان عصام عبد الله توصل الى حسن محمد الشيباني الى خلفان هلال حصلها سالم الريان تطلع الكره برا الملعب رميه تماس. عبد الرحمن اسماعيل راشد ايضا الحقيقه خط ظهر فريق الوصل باكمله، كلهم شباب من الوجوه الشابه الجديده التي استطاعت الحقيقه في الاونه الاخيره وبرزت مع فريق الاول لكره القدم. احدهم هذا اللي معنا بالصوره الان لاعب صلاح السالم رقم 16. كره مع صلاح الى اسماعيل راشد. كره طويله من اسماعيل راشد الى محبوب. الكرات العاليه دائما كانت من نصيب اللاعب فهد خميس، يعني كان طبعا طول وامكانيات. الكرات العاليه كانت دائما يتفوق فيها النجم الوصل الغايب فهد خميس. الكره الان ملعوبه الى عوض غريب الى سالم جوهر. عوض غريب مره ثانيه الى حميد حاره في وسط الملعب. تكافئ لعب متكافئ ما واضح من خلال المباراه انه لعب متكافئ تماما من الجانبين، ما في خطوره تذكر من الطرفين. وهذه هجمه الان لاسماعيل الى مصبح الراشدي، حاول يمر حصلها يلعبها خطره، تمر لعبه خطره. كان بامكان الحقيقه هذه الكره لو استغلت استغلال صحيح من مهاجم العين كان بامكان ممكن انه يسجلوا فيها هدف. كره ملعوبه الان سالم الربيع يمر صالح جوع مرة ثانية حصلها ناصر خميس. كرة مع ناصر وفي صفارة، وأيضا أنا شايف حكم حقيقة علي أبو جسيم، الحكم الدولي علي أبو جسيم طبعا يأمر أخصائي العلاج لفريق الوصل لمعالجة اللاعب لطائفة أرض الملعب اللاعب سالم ربيع. طبعا كما هو معروف مشاهدينا الكرام أن علي أبو جسيم سيقوم بهذه الإعادة. نشوفها مع بعض. حكم يحتسب خطأ لصالح الوصل. علي أبو جسيم حكمنا الدولي سيقوم بالمشاركة في تحكيم تصفيات الألعاب الأولمبية لقارة آسيا لدورة برشلونة التي ستقام في ماليزيا، والتي طبعا ستقام بمشاركة منتخبات من دول مجلس التعاون قطر والكويت والبحرين. وطبعا نأمل لحكمنا الدولي علي أبو جسيم الذي تم اختياره من قبل الاتحاد الدولي لكرة القدم، وهذا ما في شك مكسب جديد لحكام الكرة الإماراتية للتأهل ومشاركة في تصفيات نهائية بالنسبة لقارة آسيا في ماليزيا. وكما هو معروف أيضا هذه الكرة الآن ملعوبة طالع حارس المرمى، خطرة جول ناصر خميس يؤكد نجومية الحقيقة، وبالدقيقة 28 يسجل الهدف الأول بالراس. الدقيقة 28 ناصر خميس يعوض غياب دقيقة فهد ويسجل الهدف الأول. رفعها اسماعيل راشد، شوف معاي، وناصر خميس يضعها برأسه محرز الهدف الأول للاعب ناصر خميس في الدقيقة 28. هدف الوصل الأول في الدقيقة 28 ناصر خميس يسجل الهدف الأول للوصل. يتمكن اللاعب ناصر خميس من إحراز الهدف الأول اثر كرة اشترك فيها لاعب الوصل مع حارس المرمى وسقطت منه وطاحت أمام اللاعب ناصر خميس لعبها براسه محرز الهدف الأول للوصل، وهو بالمناسبة الهدف التاسع لناصر خميس ليدخل أيضا بفريق الهدف الأول في المباراة في الدقيقة 30 من زمن الشوط الأول.
تصبح النتيجة الآن الوصل 1 والعين لا شيء. حسام عبد الله هدف وحيد في المباراة حتى هذه اللحظة سجلها اللاعب ناصر خميس، وهو الهدف التاسع له في الدوري العام، وهو يحمل رقم 10. ومتى سيظل أو متى سيسجل الهدف رقم 10 ليتساوى مع رقم فانيلة اللاعب ناصر خميس، أحد أبرز لاعبي كرة القدم في الوقت الحاضر اللاعب ناصر خميس شقيق اللاعب فهد خميس الذي يغيب عن هذا اللقاء، ولكن خبرة اللاعب خطرة في حارس المرمى عادل أنس. مباراة مهمة كما ذكرت مشاهدي الكرام، وكما توقعت فأنا لا يمكن أن تخلو من الأهداف، وهدف الأول جاء عن طريق اللاعب ناصر خميس من ضربة رأس سجلها في الدقيقة 30 في مرمى محمود موسى. كرة الآن مع خالد سالم إلى مصبح الراشدي، يستلمها مصبح الراشدي إلى عوض غريب إلى صالح جمعة. كرة مصبح الراشدي داخل المنطقة، شوت تطلع الكرة برا مع الكورنر، ضربة ركنية. صاحب الهدف ناصر خميس الحقيقة، هذه الإعادة سددها مصبح، طلعت ضربة مرمى، والله كانت بدون بالنسبة لقدم لاعب المدافعين، ضربة مرمى عفوا ما كان ضربة ركنية. كرة ملعوبة الآن حسن محمد إلى سالم الربيع إلى درب خيد، يتركها توصل عوض غريب، حصلها صلاح سالم، لمسة واضحة ياخذ اللاعب، لمسة واضحة على اللاعب مصبح الراشد. 1 الوصل لا شيء العين. الأسبوع 13 فوز الوصل اليوم يجعله أو تجعلهما مباراة مع بنياس هي اللي ستحدد طبعا شكل الصدارة في الأسابيع القادمة. كرة ملعوبة خلفان شوت تسقط مرة ثانية، وسالم ربيع شوت برافو يا محمود يا موسى. من الوصل يذكر الهدف فتح له في الكويت، وكذلك العين ينشط بعد الهدف اللي دخل مرمى. هذا زهير، هذا محبوب استلمه محبوب، حصل عبيد حارب، رجال حارس المرمى محمود موسى. هذه الإعادة كان بإمكان الوصل لسجل الهدف الثاني. جاسم توفيق، صالح جمعة، صالح 32 دقيقة زمن الشوط الأول، الوصل متقدم بهدف مقابل لا شيء. وأحمد عبد الله واضح أنه يعاني من إصابة وليس في الفورمة كما هو معروف عنه نجم العين. سلطان عبد الله من الحراس الحقيقة اللي مثلوا الوصل بامتياز في البطولات التي حصل عليها الفريق. سلطان عبد الله من ايضا الحراس اللي بذلوا مجهود مع فريق الوصل لكرة القدم وما زال ايضا. وفي كارت ايضا اللاعب احمد سليم، الانذار لاحمد سليم يبدو انه عرقل. انذار للاعب احمد سليم دقيقة 34 من العين. انذارين في المباراة من نصيب فريق العين، وهدف واحد في المباراة من نصيب فريق الوصل. ميدوس فريق الوصل بأكمله في وسط ملعب العين أو في ملعب العين. كرة ملعوبة الآن خلفان الهلال، محبوب تطلع الكرة برا الملعب. لاعب أحمد محبوب رصيد من الأهداف مع فريقه هدف واحد، بينما هداف فريق الوصل اللاعب ناصر خميس سجل 8 أهداف، والمباراة اليوم اللي هو الهدف التاسع له. فهد خميس الغايب سجل 6 أهداف في الدوري حتى الآن، بينما هداف العين اللي هو أحمد سليم 3 أهداف وماجد العويس 3 أهداف. ماجد طبعا يغيب بسبب الإصابة. الكرة الآن مع جاسم توفيق 35 دقيقة 10 دقائق الأخيرة على نهاية الشوط الأول، والوصل متقدم بهدف مقابل لا شيء. الكرة الآن مع حسن محمد
حسن مع محبوب مع زهير، يلعبها الى ناصر الخميس، ناصر الى زهير، زهير الى سلفان هلال الى حسن محمد غير رايه، ينقلها في وسط الملعب الى محبوب يلعبها الى ناصر الخميس، توصل مره ثانيه الى محبوب خارج المنطقه، هجمه لفريق الوصل قادر انه يضغط على امام مرمى العين، تنقطع توصل الى سالم جوهر الى احمد عبد الله الى صالح جمعه، عوض غريب، هجمه للعين الى احمد سليم، كره معاه ماشي سليم، لعبها على طول توصل الى سالم جوهر، لعب شويت شوت خطره، سالم جوهر عملها وسجل هدف التعادل في الدقيقه 36. سالم جوهر يسجل التعادل، وهذه اللعبة صددها وارتزمت بأحد مدافعي الوصل، محرز هدف التعادل. وجاءت الظروف مشاهدينا الكرام، سيداتي أنسان رسالتي، بأن اختيار نادي العين للاعب سالم جوهر جاء الحقيقة من هذا الملعب، وبالتحديد عندما لعب المنتخب الأولمبي أعتقد مع المنتخب المصري، نعم، وسجل هدف تقريبا مشابه ولكن بدون أن تلمس أحد. سدد الكرة اللاعب سالم جوهر في على بعد تقريبا نفس المكان، سجل منها هدف، وتشاء الظروف أيضا أن يسجل اليوم من نفس المكان ومن نفس المرمى هدف التعادل للعين. وبعد هذا الهدف توقع العيناويون بأن هذا اللاعب سيكون له شأن، وتحركت الاتصالات وتحول من عجمان إلى نادي العين اللاعب سالم جوهر من هذا الملعب، ويمكن يبدو هذا الملعب فال خير عليه بالاسم اللاعب سالم جوهر. كرة ملعوبة، العموم تعادل 1-1 بين الوصل والعين. الشوط الثاني راح نشوف مباراة أحلى، لو أنا باقي تقريبا 8 دقائق على الشوط الأول، ولكن أنا أتوقع الشوط الثاني بيكون أحلى وأفضل. 1-1. صلاح سالم، كرة مع صلاح سالم، صلاح يلعبها إلى زهير بخيت، كرة مع زهير توصل صلاح سالم إلى زهير، إلى محبوب يمر صلاح سالم، سالم أي لعبة يدخل فيها يرتكب خطأ، وهو حصل على إنذار قبل تقريبا دقيقة 11 حصل على الإنذار، ونحن الآن في دقيقة 39 قبل نهاية الشوط الأول ب6 دقائق. خطأ لصالح الوصل خارج المنطقة، ويلعب الوصل ناقصا ب10 لاعبين بعد إصابة اللاعب سالم الربيع الذي يعالج خارج الملعب. خطأ لصالح الوصل، حسن محمد كابتن فريق الوصل لعب على طول في حارس المرمى محمود موسى. صالح جمعة، كرة معاه توصل صلاح سالم، ناصر خميس، حصل محبوب، حسن محمد، حسن إلى ناصر خميس، كرة معه قريب من عندي ناصر خميس، يمر ناصر بيت حارس، ويحتسب الحكم رمي التماس لصالح العين. رمي التماس عصام عبد الله، تقريبا 5 دقائق على الاخير على هذا الشوط الاول. كرة ملعوبة، دائما النجوم الحقيقه يكونون امام امام المدافعين، يعني لحظه باللحظه لا يمكن ان يترك المدافع النجم كناصر خميس مثلا، لا يمكن ان يتركه بسهوله، لابد ان يكون معاه مراقب اول باول. كرة ملعوبة الان في جميع البطولات، يعني في جميع البطولات الدوليه المحليه تجد النجم هو يكون تحت المراقبه دائما يعني. كرة ملعوبة الان، صلاح سالم، زهير بخيت، كرة مع زهير بخيت، ماشي زهير،
كرة مع زهير الى ناصر خميس. يا سلام يا ناصر. محبوب الى ناصر وزهير وتربك امام مرمى العين. ينظم منطقته توصل مرة ثانية الراشدي الى جاسم توفيق. الدقائق الأخيرة على نهاية الشوط الأول والتعادل 1-1 بين الوصل والعين في الأسبوع الثالث عشر، والنتيجة 1 للعين و1 للوصل. سجل هدف العين اللاعب سالم جوهر، وبينما سجل هدف الوصل اللاعب ناصر خميس. تقدم الوصل بهدف ثم عاد له العين بهدف سجله اللاعب سالم جوهر. يتفائل ما في شك ان اللاعب سالم جوهر هذا الملعب استاد نادي الوصل هو يجب عليه ان نتفائل فيه، لان هذا الاستاد حول المباراه التي لعبها هنا قبل اعداد منتخبنا الاولمبي امام منتخب مصر الشقيق كانت حقيقه بدايه الانطلاقه والتحول من فريق عجمان الى فريق نادي العين كاحد الانديه الكبيره في الدوله. الى اللاعب عصام عبد الله. عصام صلاح اسماعيل راشد. شوف هذه اللعبات كانت لاعب يتحرك لها دائما هو راس حرب الوصل الغايب فهد خميس بسبب الاصابه، اصابه بسيطه حسب ما قال لي مدير الفريق راشد علي. سالم جوهر حصلها صلاح سالم الى ناصر خميس الى محبوب فاروق عبد الرحمن. كرة مع فاروق تنقطع منه توصل والحكم هذا شايف انا وجه انذار اللاعب اسماعيل راشد. انذار لاسماعيل راشد. انذار لاسماعيل راشد من الوصل. انذار لاسماعيل راشد. وطبعا الحكم علي بوجسيم الدولي يحسب خطأ لصالح العين في منتصف ملعب الوصل، ونحن الان تقريبا في دقيقة 45 على نهاية الشوط الاول، وما زلنا طبعا ننتظر قرار الحكم. لاعب من العين طاح في ارض الملعب، و اللاعب عوض غريب على ما اعتقد طاح في ارض الملعب. خطأ لصالح الشيخ محمد العبيد المكتوم نائب رئيس نادي الوصل، وسمو الشيخ حمدان بن مبارك آل نهيان رئيس مجلس إدارة نادي العين، وسمو الشيخ عبد الله بن زايد آل نهيان نائب رئيس مجلس إدارة نادي العين. خطأ لصالح العين. سالم جوهر ماذا يفعل سالم جوهر في دقيقة 45 في الشوط الأول من المباراة، وهو واضح أنه بيسدد كرة ضربة حرة مباشرة لصالحه ويشوط قوية. تطلع الكرة برا الملعب. رمي التماس طلعت طبعا 45 دقيقة. الحكم طبعا هالوقت يحتسبه نظرا لحالات الايقافات التوقف اللي تم في الملعب، وبالتالي الحكم هو صاحب القرار في اتخاذ الوقت اللي يحتسبه من الوقت الضايع. الكرة الآن مباراة الحقيقة عنيفة بعد الشيء، يعني فيها أداء قوي من الجانبين. سالم جوهر كرة مع إلى ميدوسي. تطلع الكرة برا الملعب ضربة مرمى. النتيجة 1-1 مشاهدينا الكرام بين العين مع الوصل في الأسبوع
الثالث عشر من الدوري العام لأندية الدرجة الأولى لكرة القدم. وهكذا مشاهدينا الكرام سيداتي أنساتي يعلن الحكم الدولي على منتهي نهاية الشوط الأول بتعادل الفريقين بين الوصل الذي سجل هدفه في دقيقة 28 دقيقة 30 اللاعب ناصر خميس، ثم سجل هدف التعادل في دقيقة 37 اللاعب سالم جوهر، لينتهي الشوط الأول بالتعادل 1-1 بين العين والوصل. استراحة قصيرة ونعود مع حضراتكم مرة ثانية لنتابع الشوط الثاني. حتى ذلك الحين لكم تحياتي وإلى اللقاء. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة ثانية نعود لحضراتكم بين لقاء الوصل مع العين في الشوط الثاني من هذه المباراة، بعد أن انتهى الشوط الأول بتعادل الفريقين بهدف لكل منهما. سجل أهداف الشوط الأول اللاعب ناصر خميس في الدقيقة 30، وفي الدقيقة 37 تمكن اللاعب سالم جوهر تسجيل هدف التعادل لينتهي الشوط الأول بالتعادل 1-1 بين الوصل مع العين. طبعا اليوم كما ذكرت أن الوصل يلعب برصيد 15 نقطة في المركز الرابع، والعين يلعب برصيد 15 نقطة في المركز الخامس وهو الأسبوع الثالث عشر. بينما تقام اليوم كذلك مباراة الشارقة مع الأهلي ورأس الخيمة مع الوحدة والشعب مع عجمان، يعني 4 مباريات تقام اليوم. لكن أهم هذه المباريات هي مباراة اللي معنا على الهواء اللي هي بين الوصل مع العين، لأنها تجمع فريقين يلعبان على الصدارة، والفائز منهما يضع متساويا مع برياس الذي طبعا رصيده 17 نقطة وتنقصه مباراة. بنياس طبعا رصيده 17 نقطة، ولقاء الوصل ومع بنياس الأسبوع القادم أيضا ستكون المباراة القادمة بالنسبة للوصل، بينما المباراة القادمة بالنسبة للعين ستكون مع النصر. وأيضا نشاهد في المقصورة الرئيسية الشيخ حمدان بن مبارك آل نهيان رئيس مجلس إدارة نادي العين، وسمو الشيخ عبد الله بن زايد نائب رئيس مجلس إدارة نادي العين، ويشاهدان المباراة ويتابعان بقية نتائج المباريات. وهذا اللاعب عصام عبد الله. الشوط الأول شاهدنا الحقيقة عرض متكافئ، إن كان الوصل أكثر انتشارا، ولكن طبعا العين نجح بعد دخول الهدف اللي في مرمى سجل هدف التعادل ولعب أيضا أكثر انسجاما عن قبل. والآن الشوط الثاني كما أتوقع أن تكون أو أن يكون مستوى أفضل من الشوط الأول. هذا أحمد عبد الله، عوض غريب، كرة مع عوض، لعبها عوض غريب إلى أحمد عبد الله، توصل لمصبح الراشدي، صبح الراشدي بعدها حميد يوسف تطلع الكرة برا الملعب. تعادل 1-1 الأسبوع الثالث عشر. غدا إن شاء الله ستنطلق فعاليات بطولة مجلس أندية التعاون التي ستقام في سلطنة عمان الشقيقة وبمشاركة نادي الشباب الذي مثلنا في هذه البطولة بعد أن عاد مؤخرا من تصفيات النهائية لكأس الأندية الآسيوية للأبطال التي اختتمت في الدوحة، ويشاركنا لتمثيل الإمارات لأول مرة على مستوى مجلس التعاون. نتمنى لفريق الشباب ممثل أندية الإمارات التوفيق إن شاء الله في البطولة القادمة. والآن خطأ لصالح العين، يلعب اللاعب سالم سعيد، اللاعب المستبدل في الشوط الثاني بدلا من اللاعب أحمد سليم. اللعب صالح جمعة، تطلع الكرة برا على الملعب. نجوم المنتخب الأولمبي معظمهم في نادي العين، بينما نجوم المنتخب الوطني معظمهم في نادي الوصل. الكرة الآن تطلع الكرة برا الملعب، رمي التماس لصالح العين، ولقاء كما ذكرت الحقيقة من اللقاءات الهامة. أتوقع الحقيقة من خلال مجريات اللعب بأن أي فريق ممكن أن يفوز، أي فريق ممكن أن يخلص المباراة لصالحه، وبالتالي طبعا صعب جدا أن تقول أن العين ممكن يفوز أو الوصل ممكن يفوز، لأن الفريقين عندهم إمكانيات جيدة والفريقين لهم أسلوب معين يستطيعون حقيقة من خلال الأداء اللي شاهدناه أن يخلص المباراة لصالحه. وكرة ملعوبة الآن طويلة، جاسم توفيق رجع جاسم إلى عبيد حارب، حصلها عوض غريب،
كرة لا مع جاسم توفيق. سألني بين الشوطين الحقيقة لاعب جاسم توفيق ما هي نتائج بقية المباريات. شوف لاعب كرة القدم يلعب المباراة هذا ويفكر أيضا في النتائج الثانية. طبعا يؤكد بأن تقارب المستويات أو تقريبا تقارب الفرق في موضوع فرق الصدارة، وبالتالي يجعل اللاعب يفكر حتى في المباراة نفسها والمباراة اللي تكون بعيدة عنه. كرة مع عوض غريب، حصلها عوض غريب مرة ثانية، توصل لعبيد حارب. عبيد مع صالح جمعة، صالح جمعة مع حميد يوسف، يمر تطلع الكرة برا الملعب، ضربة مرمى. صالح جمعة زعلان على الكرة كانت لصالحه، وطبعا مساعد الحكم محمود البرادعي يقول ان الكرة لصالح فريق الوصل. جمهور العين يامل بالعودة بنقطتين ثمينتين، وكذلك جمهور الوصل يتمنى ايضا ان يكسب نقطتين ثمينتين وتؤهله في نحو صدارة الأسابيع القادمة. خطأ لصالح الوصل، يعني بعد 5 دقائق ممكن راح نشوف كرة أسرع. الآن ما زال طبعا كل فريق نازل الشوط الثاني، ويحتاج طبعا إلى التكيف مع الشوط الثاني. طبعا بعد انتهاء الشوط الأول بالتعادل 1-1، لكن الشوط الثاني طبعا يحتاج إلى دقائق معينة، ومن ثم أيضا يبدأ كل فريق يهاجم ويتبادل مع الفريق الآخر. تعادل الآن مشاهدينا الكرام، ونحن الآن الدقيقة تقريبا السادسة من زمن الشوط الثاني، 1 بين الوصل و1 للعين. تقدم الوصل بهدف لناصر الخميس، ثم سجل سالم جوهر هدف التعادل اللي معنا الآن في الصورة اللاعب سالم جوهر. مر عوض غريب تلعب سالم جوهر، كرة مع سالم جوهر لعبها، تطلع الكرة رمية تماس لصالح العين. هذا اسماعيل راشد مدافع الوصل، صالح جمعة رمية تماس للعين. صبح الراشد، وين يا مصبح؟ توصل حميد يوسف يبعدها، تطلع ناصر الخميس، استقبال غير سليم. نادر ما أشاهد أن تسقط كرة من اللاعب ناصر الخميس. مر تطلع الكرة برا الملعب، لين يحاول الآن يكثر من هجماته مع بداية الشوط الثاني، واضحة من خلال الوقت اللي مضى 9 دقائق. واضح أن فريق العين سيطر تقريبا على 9 دقائق الأولى سيطرة ميدانية في الملعب، واضحة تماما. مشاهدينا الكرام نشوف مع بعض، شوف الآن كل فريق العين في وسط ملعب الوسط في هذا الوقت. هذا سالم جوهر لاعب خطر الحقيقة، وأهدافه دائما تأتي من خارج المنطقة. هذا عصام عبد الله، هذا سالم سعيد، كرة مع سالم سعيد، سالم سعيد بعدها حميد يوسف. شوف معي وسط الوصل ما زال أيضا يفتقد إلى التعامل مع الكرة. الوصل هجمة الآن العين، تطلع رمية تماس لصالح الوصل. مقصود الرئيسية كبار المسؤولين والحضور يتابعون هذه المباراة المقامة باستاد نادي الوصل. كرة ملعوبة، عبيد حارب، ما زال ثالوث الوسط العيناوي هو الآن شط. الشوط الثاني عوض غريب، أحمد عبد الله كابتن فريق العين، يلعب أحمد عبد الله إلى صالح جمعة، صالح جمعة حصلها صالح جمعة مرة ثانية، هاجم العين، هجمة خطرة، سالم جوهر شوت، توصل تطلع كرة برا الملعب. لعبة خطرة، لعبة خطرة جدا كما ذكرت، تفوق واضح في بداية الشوط الثاني. وهذه إعادة سالم جوهر، كرة سالم جوهر داخل المنطقة، كان بإمكان سالم جوهر يسجل من هدف جميل على الطاير. فرصة عيناوية
دقيقة 9. تلعب كورنر لصالح العين، صالح حارس المرمى، وفي دفعة واضحة، دفعة 10 دقائق، تعادل 1-1، والوصل في الشوط الثاني خلال 10 دقائق الأولى تماما ترك المجال لفريق الوصل، لفريق العين. هذه الإعادة ضربة ركنية، طالع حارس المرمى، دفعة من المدافع، ويبدو لي أن مدرب الوصل سيجري تغيير، الحقيقة سيجري تغيير، لأن واضح من خلال 10 دقائق الأولى أن في حاجة موجودة في الفريق، وبالتالي أيضا يحدث إلى عمل نوع من تنظيم الصفوف كما يقال. ويبدو أن حسن عبد الله بدلا من صالح سالم. حسن عبد الله رقم 3 وهو شقيق حارس المرمى خلفان عبد الله، وكذلك انا اشاهد ايضا وليد محمد رقم 11. وليد محمد رقم 11. صلاح يخرج ويحل بدال اللاعب حسن عبد الله. التغيير الاول. التغيير الثاني وليد محمد بدلا من شقيقه حسن محمد. وليد محمد تغيير لاعبين مره واحده. بالنسبه للوصل خروج حسن وصلاح ودخول وليد شقيق اللاعب حسن محمد واللاعب حسن عبد الله بدلا من صلاح سالم. عمل تغيير المدرب اليوغوسلافي ديمتري، طبعا يفكر في هذا التغيير. لابد ان يعطي نوع من الحيويه وتجديد الدماء كما يقال، وبالتالي طبعا يحاول فريق الوصل بعد هذا التغيير ان يلعب باسلوب اخر. كره ملعوبه الان الى سالم ربيع، تطلع منها برا الملعب ربيع تماس. 12 دقيقه زمن الشوط الثاني والتعادل 1-1. صالح جمعه الى سالم جوهر. سالم جوهر ابتسم له الحظ من هذا الاستاد عندما سجل هدف التعادل، وعندما سجل هدفا في مرمى منتخب الاولمبي المصري، واهدافه دائما تاتي من خارج المنطقه بنفس الاسلوب اللي شاهدناه اليوم. كره ملعوبه سالم جوهر الى سالم سعيد. سالم سعيد الى عوض غريب. عوض غريب الى صالح جمعه، تطلع منه رامي التماس. رامي التماس 13 دقيقة زمن الشوط الثاني والتعادل 1-1. سالم الربيع. ناصر خميس، كرة مع ناصر. ناصر إلى حسن عبد الله. حسن إلى أحمد محبوب. محبوب حصل اللاعب جاسم توفيق بالثقة، يلعب جاسم توفيق إلى عوض غريب. عوض غريب، كرة معاه غريب العين إلى صالح جمعة العين. صالح جمعة العين حصل خلفان هلال الكعبي، وخطأ على لاعب صالح جمعة. خطأ واضح، خطأ واضح طبعا، وطبعا خلاص المفروض خطأ لصالح فريق الوصل. هذه الإعادة شوفوا مع بعض. لا لعبة واضحة طبعا فيها خطأ. خطأ لاعب صالح جمعة، تعرض للعبة عنيفة شوي. دقيقة 14 زمن الشوط الثاني من المباراة. اسماعيل راشد تعادل 1-1. اسماعيل راشد رجعها اسماعيل الى حميد يوسف. لعبه خطره هذه. حميد يوسف الى حسن عبد الله. كره طويله من حسن عبد الله توصل حارس المرمى محمود يوسف. الوصل اجرى تغييرين، بينما العين اجرى تغيير واحد. وهل يستطيع تغيير الوصلاوي اليوغوسلافي ان يفعل شيء خلال الوقت المتبقي تقريبا نص ساعه لنهايه المباراه، ام العين له كلام اخر او شان اخر؟
مباراة الحقيقة بين فريقين كبيرين يتنافسان على بطولة الدوري العام هذا الموسم، رصيد كل منهما 15 نقطة الأسبوع الثالث عشر من الدوري العام. تطلع الكرة برا الملعب. ما زال طبعا الأداء الحقيقة بعيد من سمعة الفريقين، ما زال يعني الكرة يعني المستوى هو اللي احنا كنا متوقعينه من لقاءات الفريقين بالتحديد. تمر سالم جوهر، حسن عبد الله، حسن عبد الله نازل، تطلع منه برا الملعب. الشوط الثاني 1-1، الوصل 1، هدف سجل اللاعب ناصر خميس، والعين هدف سجل اللاعب سالم جوهر. كرة مع عصام عبد الله، العين سالم سعيد، العين عادل انس حارس مرمى، عادل سلطان هلال، وفي قطاع اللاعب العين. اسماعيل راشد، ربع ساعة زمن الشوط الثاني، تعادل 1-1. اسماعيل كرة عالية توصل عصام عبد الله مدافع العين، حصل فاروق عبد الرحمن إلى وليد محمد، وليد تطلع الكرة برا الملعب، رمي التماس لصالح الوسط. تعادل 1-1. هذا سلطان هلال الكعبي الى وليد محمد، ناصر حارس المرمى موسى، عصام عبد الله، سيد يوسف، الى ناصر خميس، كرة معه، رمي التماس لصالح العين. تعادل ما زال، النتيجة ما زالت قائمة كما هي، انتهى الشوط الأول بالتعادل 1-1، ونحن الآن بدقيقة 16 زمن الشوط الثاني، وما زالت نتيجة التعادل 1-1. وسالم جوهر حقيقة اليوم باذل مجهود كبير، ومن أبرز لاعبي فريق العين في هذه المباراة اللاعب سالم جوهر. توصل لحارس المرمى عادل انس. دوري هالموسم حقيقة دوري صعب للغاية، وخمسة سوف تهبط إلى أندية، 5 أندية سوف تهبط لأندية الدرجة الثانية، وبالتالي طبعا كل فريق يحاول أن يجمع النقاط في البداية. الكرة الآن تطلع رمي التماس لصالح الوسط، رمي التماس. مباراة حقيقة فيها حماس وفيها سرعة. توصل رمي التماس، ناصر حصلها عوض غريب، هيا الى حسن عبد الله، حسن عبد الله ورجع الخلف الى حدود. تعادل ما زالت النتيجه السيدات يا نساء سرتي في المباراه الهامه بين الوصل والعين المقامه بسد نادي الوصل 1-1. رصيد كل منهما 15 نقطه في الاسبوع الثالث عشر. ما زالت الحقيقه الشوط الثاني الفريقين طبعا يحاولوا يلعبون بطريقه حذر شديد، وبيحاول طبعا كل فريق ان يلعب بطريقه تنظيف المنطقه اول باول، وبالتالي لم نشاهد حتى الان اي هجمات خطره تذكر حتى على مستوى المباراه تقريبا، باستثناء كرتين تمكنوا من الفريقين من تسجيل هدفين. سالم ريح، عبيد حارب، حصل اسماعيل راشد، يوصل الى عبيد حارب، ناصر الى محبوب الوصل، محبوب الى فاروق عبد الرحمن، فاروق الى سالم الريح، تنقطع حصل عوض غريب العين الى راشدي. راشدي وايد مستعجل الحقيقه، في كل كرات دائما مستعجل، وبالتالي ما تمشي الكره معه. هذا سالم جوهر العين. تعادل 1-1 لمتر للراضي ما في شك. نتيجه طبعا
لن ترضي في اعتقادي، لانه يسعى للفوز، وعندما يفوز الفريق يحصل على نقطتين، وفوز الوصل اليوم يؤهل الى 17 نقطه، وفوز العين اليوم ايضا يؤهل الى 17 نقطه، وبالتالي طبعا لن ترضي في اعتقادي محي الدين خلف الجزائري وديمتري اليوغوسلافي التعادل. كره ملعوبه الان، لعوب غريب العين، هجمه الى سالم جوهر، خطر شوت من حارس المرمى. هذه كرات فيها خطوره، لونها ما تمشي، لكن لما تدق على الارض وتنزل مره ثانيه الكره تشكل خطوره. هجمه مرتده الان، خلونا نشوف كره حلوه، خلونا نشاهد كره حلوه. كره ملعوبه الان الى الكعبي وشوت برا الملعب. ما زلت حقيقه اطمع بالمشاهد، هذا اتوقع. والجهاز الفني العربي بالنسبه لفريق العين 20 دقيقه التعادل 1-1. العام الجديد يا ترى من سيحصل على اول نقطتين؟ العام الجديد اللي يبتدي في هذا الموسم وهو العام الجديد طبعا كموسم، انما طبعا الموسم نحن الان في الاسبوع 13 بدا الموسم منذ فتره. سالة جمعه يلعبها حميد يوسف، يلعبها حميد الى سيد، كره مع سيد، اللعب الى وليد محمد. وين يا وليد؟ سرحان كره مثل هذه يستعجل فيها، يلعبها ما العلم من عائله كرويه رياضيه. وليد ما شاء الله، حسن وحسين وجمال وعبد الرحمن كلهم رياضيين وكلهم كرويين في نادي الوصل. الله يجزيه يبارك. تطلع منه برا الملعب. ضربة مرمى جاسم توفيق، جاسم الى حميد حارب. اقدر اطلق على فريق العين العيال كبرت، يعني فعلا العيال كبرت، لان اللعيب الحقيقه اللي شاهدته منذ فتره فاصبح الان لعيب الحقيقه على مستوى عالي ونضج في الملعب ووعي، وما في شك ان فعلا العيال كبرت بالنسبه لفريق العين. كره ملعوبه الان الى فاروق عبد الرحمن النجم العايد الذي غاب عن الملاعب لمده 3 مواسم وعاد اكثر نشاطا وحيويه وتالق اللاعب 15 فريق الوصل لاعب فاروق عبد الرحمن. دلع سالم جوهر، كره مع سالم جوهر العين الى سالم سعيد الى صالح جمعه الى جوهر بالكعب توصل الى محبوب يلعبها الى وليد الى سالم ربيع، سالم الى وليد الى ناص الى محبوب العين، محبوب الوصل، محبوب الى سالم ربيع، مع سالم الى خلفان الهلالي، مر هجمه خطره للوصل، تنقطع توصل وفي دفاع مستبيد بالنسبه لفريق العين. حصلها اللاعب سالم الربيع مره ثانيه، يلعبها سالم، تبحث عن راس فهد خميس الغايب ولكنها تمر وتوصل الى حسن عبد الله. طبعا من ابرز نجوم فريق الوصل الذين يقومون عن لقاء اليوم اللاعب فهد خميس. كره ملعوبه الان، هذا سهير توصل تطلع الكره برا على الملعب، بينما هناك ابرز نجوم فريق العين يمين حقيقي كما ذكرت 23 دقيقة زمن الشوط الثاني، والتعادل 1-1 بين الوصل مع العين في الأسبوع 13 من الدوري العام. كورنر ضربة ركنية اللعب، توصل ضربة كام مرمى، محمود موسى يحصلها، حارس مرمى العين. العين طبعا متعاقد مع مدرب تونسي لحراس المرمى وهو عتوقة، حارس مرمى منتخب تونس الشهير العام 78 الذي كان من اشهر حراس تونس. ايضا الحقيقه الوصل متعاقد مع مدرب حراس مرمى حسن جعفر، حارس مرمى ايضا مصري معروف من الحراس الجيدين في مصر. كره ملعوبه الان، فاروق الى ناصر وخطا لصالح ناصر خميس اللعب، محبوب الى ناصر، حصلها اللاعب بيت حارب،
خط وسط فريق العين الحقيقه قادر ان يلعب بشكل ايجابي ويعمل فعاليه جيده الحقيقه. زملاء في الصحافه الرياضيه ايضا يقومون بتغطيه فعاليات احداث الرياضيه المحليه. كره ملعوبه الان حسن عبد الله، توصل الى سالم سعيد، الى عصام عبد الله، عصام عبد الله الى سالم سعيد، كره مع سالم سعيد، صبح الراشدي تطلع من قدام اللاعب حسن عبد الله برا الملعب رمي التماس. 25 دقيقة النتيجة تعادل 1-1 جانب الجمهور لمشاهدة هذه المباراة. استاد نادي الوصل، تعادل بين الوصل مع العين الأسبوع الثالث عشر. كرة مع سالم جوهر ولصالح كورنر لصالح العين. ضربة ركنية، ضربة ركنية اللعب. وليد إلى ناصر تكميل، أجمل وصل كرة معاه ناصر إلى محبوب إلى ناصر خميس، تطلع الكرة برا الملعب رمي التماس لصالح الوصل. المباراة الحقيقة في الشوط الثاني يعني ما فيها هجمات تشكل خطورة على مرمى عادل أنس أو خطورة على مرمى محمود موسى، وبالتالي ينحصر اللعب والأداء في وسط الملعب مما يؤدي إلى انكماش مدافع الفريقين خارج المنطقة، وبالتالي أيضا طبعا تفتقد كل هجمات الفريقين إلى الدقة وإلى الخطورة، وتضيع من الجانبين فرص حقيقية واضحة. أنا حماد طبعا يوجه لسالم جوهر ومحمود البردعي يطلب منه طبعا الجلوس، لأن طبعا التعليمات التي تصدر من المدربين والجهاز الفني اللاعب ممنوعة طبعا، وهذا قرار منتخب الاتحاد الدولي. هناك بعض الالعاب طبعا يحق للمدربين مثل كرة السلة او كرة اليد تلقى المدرب يوقف وتعال نسمع الصريخ عن بين الخطوط قبل خطوط اللعبة، لكن على عكس التدريب كرة القدم لا، المفروض الجهاز الفني لا يتحدث مع اللاعبين، وهذا طبعا ما نشاهده من خلال هذا اللقاء، الا انما احيانا نادرا تلقى مثلا اداري يستغل فرصة ويتحدث مع لاعب ينقل ما يطلبه منه المدرب العام. 28 دقيقة زمن الشوط الثاني والتعادل 1-1 بين الوصل مع العين. رمية التماس خطأ، تعادل رمية لصالح العين. علي سليماني يقول بأن أحمد محبوب أخطأ في رمية التماس. أحيانا اللاعب يستعجل بالكرة ويرتكب خطأ في الرمية. تكون هذه الرمية يعني تفيده، ولاعب من العين يخرج طبعا العين يلعب الآن 10 لاعبين بعد خروج اللاعب أحمد جاسم التوفيق مصاب يتم علاجه خارج الملعب، يعني تقريبا دقيقة خارج الملعب. جاسم التوفيق يتم علاجه خارج الملعب، نتمنى له نتمنى إن شاء الله أن يعود بسلامة. كرة ملعوبة سالم جوهر، أحمد عبد الله تنقذ حسن حميد يوسف ناصر خميس، فاروق عبد الرحمن، كرة مع فاروق عبد الرحمن توصل بن حرب 1-1 بين العين والوصل. كرة طويلة من خالد إلى مصبح الراشدي، كرة برا الملعب. اللعب ناصر خميس سالم بيع أجمل الوصل. إخوان هلال سيبقي الذي لم تظهر خطورة في هذه المباراة، لاعب سيبقي
برغم المباريات الأخيرة كان الزهير هو النجم الأول في كل المباريات التي لعبها فريق الوصل، وسجل 5 أهداف برغم أن لم يشارك إلا منذ فترة بسبب فترة الإيقاف. والزهير طبعا لم يظهر حتى الآن في مستوى المعروف في هذه المباراة. طبعا لكل مباراة لها ظروفها وكل مباراة لها وضعية واعتبارات خاصة. وتلعب وصل الآن طبعا يحاول أن يضغط. الآن الوصل بأكمله في ملعب العين. مقصود رئيسية كبار الحضور. الشوط الثاني 1-1 بين الوصل مع العين. كرة ملعوبة داخل إلى محبوب إلى ناصر خميس إلى سالم ربيع. توصل مرة ثانية حصلها جوهر العين. 1-1 هجمة للعين. الربع ساعة الأخيرة حسن عبد الله لعبها إلى مدافع حدود حارس المرمى عادل أنس من الحراس أيضا الشباب اللي ظهروا بمستوى السنوات الأخيرة وأثبت جدارته مع الفريق الأول. مع سالم ربيع. ماشي سالم ربيع ماشي هجمة للوصل. يمر شوت بعيدة عن المرمى. محاولة الحقيقة ولكنها بعيدة كانت. سالم ربيع طبعا كثير من المنتخب الوطني لكن لم يشارك مع المنتخب الأول وكثير في الآونة الأخيرة كان ضمن القائمة التي شاركت في كأس العالم، ليست القائمة ال20 ولكن ضمن المجموعة التي سافرت إلى إيطاليا. محمد علوان التغيير الثاني. محمد علوان بدلا من عصام عبد الله. محمد علوان بدلا من عصام عبد الله وهو ايضا في المنتخب الاولمبي. نص افراد المنتخب الاولمبي مع فريق العين وتقريبا ايضا مجموعه كبيره من المنتخب الوطني مع الوصل. والمنتخب الوطني سوف يبدا مشواره في العام الجديد. الفتره القادمه ان شاء الله ستنتهي عوده المنتخب الوطني لكره القدم الى البطولات، وهي فتره نتمنى ان تعود الحقيقه كره القدم الاماراتيه الى كاس العالم مره اخرى التي ستقام في الولايات المتحده الامريكيه سنه 94. كره ملعوبه الان توصل الى فاروق عبد الرحمن. توصل الى حارس المرمى محمود. تبدا طبعا مهمه المنتخب في تصفيات كاس العالم وتبدا ايضا في تصفيات المجموعه الكاس الامم الاسيويه التي ستقام نهايتها في اليابان ودوره الخليج القادمه. هذه من مشاوير او من مشاركات المنتخب الوطني في الفتره القادمه. نتمنى التوفيق لمنتخبنا الوطني خلال مشواره ورحلته المقبله باذن الله تعالى. ويوم السبت ان شاء الله عقب باشر سيتم اعلان قائمه المنتخب الوطني لكره القدم عن طريق الجهاز الفني للمنتخبات. وسالم جوهر الى غريب العين وعوض غريب وهجمه خطره للعين. لعب عرضيه خطره مر وحصل اللاعب سالم الربيع. احمد محبوب الوصل الى فاروق عبد الرحمن. كره مع فاروق عبد الرحمن الى سالم الربيع الوصل. سالم الربيع الوصل لوحده مع محمد علوان. نازل طبعا سوى نازل يحاول ايضا ان يحافظ على النتيجه. كره ملعوبه الان تعادل 1-1 غير بعيد. حصل محمد علوان عوض غريب الى صالح مع يوصل سلفان. سالم الربيع فاروق عبد الرحمن. سالم الربيع الى احمد محمود يشدد داخل حارس المرمى محمود موسى. محاوله من احمد محمود توصل. ما في هجمات خطره من الجانبين الحقيقه. اللعب مركبش وسط الملعب وبالتالي طبعا افتقدنا الهجمات الخطره وافتقدنا الاهداف خلال الشوط الثاني. 1-1 ما زالت النتيجه ونحن بدقيقه 35 باقي 10 دقائق نهايه المباراه. وتطلع الكره برا على الملعب رمي التماس لصالح العين.
الحكم الدولي علي بن الى عبيد حارب. محمد علوان الى سالم سعيد. كرة مع سالم سعيد، حاول يمر تطلع لعب خطرة الحقيقة، صدمت في مدافع فريق الوصل وكادت ان تذهب الكرة الى المرمى، ولكن طبعا مرت الكرة بسلام امام مرمى الفريق الوصلاوي. تطلع الكرة برا من الكورنر، نشوفها مع بعض. سالم سعيد لعبها، لكن شوف كرة خطرة يعني حقيقة فعلا كانت سير الجول، ولكن طبعا عادل انس محظوظ فيها وطلعت منها برا الملعب. ضربة ركنية اللعب، توقيت سليم يستلم الكرة وهو قد عالية. هجمة الآن للوصل عن طريق اللاعب سالم ربيع. عبيد حارب، الكرة مع عبيد حارب، حسن احمد عبد الله. عبيد حارب العين، النقلة تنقطع حسن اللاعب اسماعيل راشد. خلفان الهلال فاروق عبد الرحمن، الكرة مع فاروق الى ناصر خميس الى خلفان الهلال. هجمه وجراح ظهير ايسر متقدم دائما الحقيقه اللاعب خلفان الهلال. توصل مره ثانيه الى سالم سعيد. تعادل 1-1 بين الوصل والعين. كل فريق رصيده 15 نقطه، في حاله التعادل يصبح رصيد كل نقطه 16 نقطه. ومبارياتهم القادمه مواقع مهمه جدا. النصر سيلاقي العين الخميس، والوصل سيلاقي بنياس. العام الجديد 1992، نحن في اليوم الثاني، وكل عام والجميع بخير ان شاء الله. والفريقين متعادلين بين الوصل والعين في الاسبوع الثالث عشر من الدوري العام لأندية الدرجة الأولى لكرة القدم. رمي تماس، يا ترى من سيكون له نصيب اول نقطتين في العام الجديد؟ هل الوصل ام العين؟ كل شيء جايز. الباقي تقريبا حوالي 8 دقائق او 9 دقائق على نهايه المباراه، والتعادل 1-1. توصل الى حسن عبد الله تطلع من المباراه الملعب رمي التماس. طبعا ما في شك اللاعب لما يغيب عن الملاعب او عن المباريات تحديدا، احد مشجعي الوصل مع ابنه يشاهد المباراه، كما ذكرت مشاهدينا الكرام، عندما يغيب لاعب الكره بالتحديد، يغيب عن المباريات الرسميه ويغيب عن الاحتكاك بالدوري، يلعب المباراه يكون طبعا ما هو نفس اللاعب اللي تعود انه يلعب المباريات بشكل عادي. يفرق وايد بالنسبه للاعب لما يلعب كره قدم دائما مع الفريق الاول، ثم طبعا يكون يلعب كاحتياطي ويلعب مباراه. ما في شك ايضا احد اداري نادي الوصل يتابع المباراه باهتمام، والنتيجه مشاهدينا الكرام تعادل 1-1. الشوط الثاني لم نشاهد لقطة إعادة كهجمة خطرة، وبالتالي طبعا تقدم الهجمات الخطرة من الجانبين. وهذا زهير مر. هذه لعبات حقيقة كان يشتهر فيها اللاعب محمود الخطيب، لاعب منتخب مصر نادي الاهلي القهري الذي اعلن اعتزاله مؤخرا. كان يمتاز في هذه الكرات، ياخذها بكعبه وتلقاها بالتسعه بزاويه 90. كان يمتاز في هذا اللاعب الخطيب في الكرات اللي شاهدناها قبل شوي لزهير. الكره مع علوان، محمد علوان متقدم ولاعب شاب متحمس كذلك. هجمه الى اللاعب المخضرم احمد عبد الله، يلعبها توصل ضربه ركنيه كورنر لصالح، نعم ضربه ركنيه فعلا لصالح العين. سمو الشيخ عبد الله بن زايد نائب رئيس مجلس اداره العين، وايضا سمو الشيخ حمدان مبارك ال نهيان رئيس مجلس اداره العين، يتابعان هذه المباراه المقامه باستاد نادي الوصل في الدقيقه 40 زمن الشوط الثاني من المباراه. 5 دقائق الاخيره. مشاهدينا الكرام، سيداتي انساتي سادتي، ماذا ينتظر الفريقين؟ هل تنتهي المباراه بالتعادل ام يسجل الوصل ام يسجل العين؟ الان الكره لصالح الوصل، لصالح العين. كورنر سالم سعيد، كره تلعب، طالع عادل انس، تطلع الكره برا الملعب، ضربه ركنيه اخرى، موقف صعب. كورتين ضربتين ركنيتين طبعا
يحتاج الى دفاع قوي وحارس مرمى يقظ، وكذلك يحتاج ايضا ان مهاجمين اذكياء في استغلال هذه اللعبه. ضربه ركنيه سالم جوهر طال حارس مرمى، حارس مرمى يقظ، حصل له حارس مرمى جيد وهو عادل انس. سالم ربيع الى وليد محمد، وليد الى خلفان هلال، كره معه ما في شك ان فريق الوصل في المباراه الاخيره ظهر بمستوى طيب برغم تعادله مع الامارات، الا ان قدم عروض استحقت حقيقه الاشاده في الفتره الاخيره بعد الاخفاق في البدايه، لكن تحسن الفريق ومشى بشكل جيد جدا، وبالتالي طبعا يلعب مباراه كبيره اليوم رغم لو تعادل مع العين. فريق العين لعب على يعني مستواه في هذا الموسم مستوى ثابت، وبالتالي استطيع القول بان التعادل في هذه المباراه يعني مرضيه بالنسبه للفريقين، يعني ما حدا حسن من حد، كلهم يعني متساويين تقريبا نوعا ما في اللعب وحتى بالنسبه لضياع الفرص. وهذا فاروق عبد الرحمن احد ابرز لاعبي كره القدم الذي انا الحقيقه معجب شخصيا فيهم، اللاعب فاروق عبد الرحمن. تطلع برا الملعب رمي كمان. قصة الحقيقة فاروق غاب عن الملاعب مدة 3 مواسم بسبب الإصابة، وتحول من مستشفيات لندن إلى أمريكا ومن أمريكا إلى لندن، وحتى عاد به الحقيقة عادت به الظروف ليلعب في وسط الملعب بعد أن نصحت الأطباء الحقيقة بأن يترك كرة القدم، ولكن عزيمة هذا اللاعب وإصرار هذا اللاعب ظل يلعب وحتى أصبح اليوم أحد نجوم فريق نادي الوصل في هذا الموسم بالتحديد. نتمنى له التوفيق إن شاء الله وعودة موفقة لشقيقة فهد عبد الرحمن واحتياطي فريق الوصل. سلطان عبد الله وديمتري وراشد علي محمود موسى. الدقائق الأخيرة على نهاية المباراة مشاهدينا الكرام سيداتي آنساتي سنتي، التعادل ما زال قائم، هدف للوصل وهدف للعين. حسن عبد الله، صالح جمعة أكثر لاعب فريق العين حقيقة تحسن مستواه وتطور من موسم لموسم، اللاعب صالح جمعة إلى زهير بخيت، ترى مع زهير بخيت اللاعب الذي لن يستغنى عنه الوصل مهما كان، وهو اللاعب الذي يمتاز، وهذا سالم ربيع، والوصل ربيع، الوصل ربيع ويسجل الهدف الثاني وهو الحاسم والقاتل في اعتقادي في الدقيقة 43 الوصل ربيع، وهذا محبوب إلى سالم ربيع، وربيع الوصل يسجل الهدف الثاني وسط ذهول الجميع ويخرج مصابا سالم ربيع. هدف الوصل الثاني هدف قاتل وحاسم من كرة محبوب، عيدة معنا معسكور، وهذا محبوب وهذا سالم ربيع إضاعة الحقيقة الهدف الثاني ليصبح الوصل ربيع الوصل سجل الهدف الثاني تصبح النتيجة الآن 2 للوصل و1 للعين بدقيقة 43. هل يستطيع الوصل أن يحافظ على النتيجة كما ذكرت في الشوط الثاني؟ لأن كل فريق يستطيع أن يخلص هدف في مرمى الفريق الآخر، وكل فريق عنده إمكانيات أن يسجل في مرمى الفريق الآخر. إمكانيات الوصل هي المهارة الفردية التي قادها سالم ربيع ليضع هدف في مرمى محمود موسى، وناصر الخميس يحصل على الإنذار. ناصر الخميس لاعب الموسم الماضي يحصل على إنذار في الدقيقة 4 على اساس الحكم الدولي علي ابو جسيم، وسالم ربيع سجل الهدف الثاني في الدقيقة 43. جاء الهدف عن طريق مهارة فردية عالية لهذا اللاعب الذي يمتلك مهارات فردية عالية الحقيقة اللاعب سالم ربيع. العين هل يستطيع في هذا الوقت المتبقي أن يفعل شيئا ويسجل هدف التعادل وتعود النتيجة كما كانت من 2-1. رمي التماس للعين محمد علوان تقريبا 44 يعني ما جاء 44 دقيقة على دقيقة واحدة فقط على نهاية المباراة. الوصل متقدم بهدفين مقابل هدف واحد، سجل الهدف الثاني اللاعب سالم ربيع، وهو بالمناسبة الهدف الثالث له في هذا الموسم اللاعب سالم ربيع. كرم العملان بن حارب
رجعها الى جاسم توفيق. 44 دقيقة والوصل متقدم بهدفين قبل هدف واحد. سالم جوهر والكرة مع سالم جوهر الى عوض غريب خالد سالم ينظم منطقته اول باول. طبعا في حالة انتهاء المباراة لصالح الوصل يرتفع رصيد الى 17 نقطة ويتساوى مع المتصدر منياس. الكرة الان مع فاروق الى ناصر الى محبوب الوصل. كرة مع محبوب الى فاروق عبد الرحمن توصل الى جوهر العين. و45 دقيقة ونلعب على اساس الحكم الدولي علي بوشيم ومحمد علوان. رجعها الى جاسم توفيق. طبعا لا حقيقة ذكرت ان كل فريق عنده الامكانيات ان يسجل، كل فريق ان يستطيع ان يحسم المباراة، ولكن كفة الوصل ارجحت عن طريق المهارة الفردية العالية للاعب سالم الربيع. والعام الجديد هل يستطيع فريق الوصل ان ينهي المباراة لصالحه ام العين له كلام اخر؟ ونلعب الان دقيقة بالوقت الاضافي ليحتسب الحكم الدولي علي بوشيم. 2 الوصل و1 العين. الاسبوع الثالث عشر. كرة عالية نصنع بالزهير عبد الله شرفي. اجمل الوصل شرفي عمل زهير محبوب بشوت يا سلام. محبوب الوصل هدف الامان للوصل الدقيقة 47 من الوقت الاضافي. احمد محبوب شوف معاي بشمال قوية وتسقط من يد حارس المرمى ويكملها داخل المرمى محبوب الوصل. يا عيني على محبوب الوصل يا عيني. هدف الثالث للوصل في الدقيقة 47 سددها بقوة سقطت من الحارس ثم يتابعها الحارس ويضع الهدف الثالث لتصبح النتيجة الآن 3 الوصل وهدف للعين. سبحان الله فعلا مباراة او كرة القدم لا تعرف او لا تعترف بالتكهنات وبالنتائج او بالدقائق ابدا. فريق متعادل 1-1، فريق كان مضغوط اثناء التعادل يتمكن من تسجيل هدفين لتصبح النتيجة الان الى 3 للوصل و1 للعين. فعلا تغيير انقلاب يحدث داخل الملعب من حركة عملها اليوغوسلافي. تفوق المدرب الحقيقة ذكي جدا المدرب اليوغوسلافي لما اجرى تغييرين، عمل نوع من النشاط في وسط الملعب، عمل نوع من الحركة داخل الهجوم، تمكنت كرتين من سالم ربيع الهدف الثاني واحمد محبوب الهدف الثالث. لتصبح النتيجة الان سيداتي انساتي سادتي 3 الوصل و1 العين. تقريبا 4 دقائق وقت اضافي او 5 دقائق خاضة لصالح العين في مكان خطر جدا. سالم سعيد يلعبها تطلع توصل مرة ثانية. سالم سعيد خطرة طلع عدل انس تسقط مرة ثانية. صالح جمعة داخل الجول يطلع الله واحتسب الحكم. هدف للعين في الدقيقة تقريبا 49. نشوفها مع بعض اللعبات. احمد يوسف مدافع الوصل يدخل الهدف الثاني. تصبح النتيجة الان 3-2 لصالح الوصل. مباراة الوصل والعين ذكرت بأنها دائما تشهد من الأحداث وتشهد من الأهداف وفعلا صدقت توقعاتي عندما ذكرت بأن مباراة دائما تنتهي بالأهداف. وهدف الثالث للعين سجل الحقيقة مدافع الوصل حميد يوسف الهدف الثاني للعين. تصبح النتيجة الآن 3 للوصل و2 للعين. 3-2. كرة ملعوبة ناصر خميس تقريبا 6 دقائق من الوقت الإضافي اللي يحتسب الحكم. طبعا 3-2 النتيجة الآن لصالح الوصل 3-2.
ذكروني كان المباريات يعني كانت تقام مباريات مثل ضربات الجزاء دائما فيها اهداف، يعني خلال دقائق معينه جاءت الاهداف. وهكذا سيداتي يعني سادتي سادتي جعل الحكم الدولي علي بن نهايه المباراه بفوز الوصل في 3 اهداف مقابل هدفين. سجل اهداف الوصل في هذه المباراه اللاعب ناصر خميس الهدف الاول، وبينما سجل هدف التعادل للعين سالم جوهر. ينتهي الشوط الاول بالتعادل 1-1، والشوط الثاني تمكن اللاعب سالم ربيع بتسجيل الهدف الثاني للوصل بدقيقة 43، ثم أضاف محبوب بدقيقة 47 هدف الثالث، ولا بدقيقة 48 تمكن تسجيل العين الهدف الرابع عن طريق اللاعب مدافع الوصل. تصبح نتيجة 3 للوصل و2 للعين، ويرتفع رصيد الوصل إلى رصيد 17 نقطة. وحتى نلتقي سيداتي أنساتي سادتي في لقاءات قادمة، لكم تحياتي وتحيات أسرة النقل وتحيات مخرج النقل الزميل سعيد خليفة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.